السلام عليكم ورحمة الله. الخوت، حنا كنتواجدوا في السوق ديال الاربعة ديال السويهله. هاد جوج حوليات الله يبارك راه ملاحات مزردات، اللي خصو شي نبت بحال هذا الخوت راه مرحبا. حنا كنتواجدوا في السوق الاسبوعي ديال السويهله، اللي ما عرفهاش راه كاينه في مراكش طريق اكادير وصويره. مرحبا بكم الخوت والله يدير الخير، واللي خصو شي نبت بحال هذا الخوت مرحبا، مرحبا بكم. الحوليات راه سنسني الحليب، اللهم صل وسلم على رسول الله، والله يبارك والله يسخر مولاهم يا ربي. الحوليات راه ملكيات، الله يسخر الله يبارك. كيف ما كتلاحظوا راه سنين الحليب وراه خواتات، راه تصله الخوت، ونطلبوا الله تعالى التيسير والله يدير لي فيها الخير الخوت. مرحبا اللي يتواصل معنا، مرحبا الخوت، راه نوفروا ليه بحال هذا النبت هذا. ملاحات المعلم وخروفات ملاحات ملاحات، ولكن شلا فلوس والدين. الله يبارك الخوت، حوليات راه مجردات، حوليات مزردات ملاحات، الله يسخر الله يبارك. طلبوا الله تعالى التيسير والله يدير الخير. خرفات راه شباب الله يبارك، الزين والتوب والتصيله، الله يسخر الله يدير الخير. كيف ما كتلاحظوا الخوت السوق راه بدا يخوى، الله يسخر الله يدير الخير. حنا راه كنصوروا ب 11/9/2024 السوق ديال الاربعاء. اللي ما عرفوش الخوت راه كاين في السوق ديال الاربعاء، هاد السوق هذا راه كاين في الاربعاء ديال السويهله، الله يسخر الله يدير الخير. هادو حوليات ملاحات الله يبارك، الله يصدق لمولاهم، ونطلبوا الله تعالى التيسير للجميع.